ميسنجر وراها، قال لها كيقراي هادشي. بدات كتقرا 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 وكتصدم، حتى كتقرا وهي كتصدم، بدات كتبكي، باقا ما هضراتش وبدات كتبكي، حيت داكشي اللي قراتو عمرها ما توقعاتو. داكشي اللي قراتو كان شكون اللي مصيفطه؟ لمياء. لمياء مصيفطه للمهدي راجل ندى كاع دوك التفاصيل اللي يقدروا نقولوا تفاصيل خايبين، يعني ما يبغيش يسمعهم العريس ولا الزوج ولا الخطيب على مراته المستقبلية. ومصيفطه ليه شي تصاور بيناتهم اللي كانوا قدام، شي حوايج اللي ندى اكيد ما تبغيهمش يوصلوا لراجلها، شي تفاصيل على شي ولد كانت مصاحبه معاه ملي كانت كتقرا، شي تفاصيل على شي حوايج خايبين داروهم، شي هضره اللي ما خصهاش تقال، ومأكده داكشي بالتصاور. وكتحلف، قلبات عليه، قلبات على ال compte ديالو في الفيسبوك تلقاتو، لان ندى بعد ما تزوجات بيه كانت دايرة بدلات داك statut ديالها ودايره mariée.